Good morning sa inyong dalawa. Start to recite about the basic conversation in Arabic. Tama, di ba no? Okay, start. Go ahead. مرحبا مرحبا ما اسمك؟ ما اس... أنا اسمي روشدين بقيسو. كم عمرك؟ أنا عمري 25 سنة. هل أنت في زوج؟ ليس أنا عزيبة. هل أنت في ولد؟ نعم أنا في ولد. كم الولد؟ أنا في وحيد ولد بنت. من أين أنت؟ أنا من Hagonoy, Davao, Philippines. شكرا. عفوا. Marhaba. مرحبا. مرحبا ما اسمك؟ أنا اسمي خديجة بليسا. كم عمرك؟ أنا عمري 24 سنة. هل أنت زوج؟ Hal ite fi zawj. ليزا أنا عزيبة. هل أنت في ولد؟ نعم أنا في وحيد ولد. كم أولادك؟ Ana fi wahid wa أنا في وحيد ولد. min aina? من أين أنت؟ أنا من Magallanes Provincial de Marisville, Philippines. شكرا. عفوا. Wow, mashallah, congratulations, alf mabruk. Palapan sa sarili niyo.